اليوم بنت صادق تقول فيني حزني يشعل شعيل، خلى دمعتي كالسيول فالخدين وسط البدن. بكتب قافيات الحزن من قلبي وبعلن علن بعد أمي طوال الزمن من فرقتك للزمان. هذا القصيدة المردية مقدمة من بنت صادق عبد الله الضبري، ترذيبها بعد وفاة أمها المرحومة التي توفت يوم 8 رمضان يوم الاثنين 1445 الموافق 18 شهر 8 2024. وكمان عزي بها والدي صادق الضبري وأخواني الأخ نجم صادق الضبري والأخ محمد صادق الضبري والأخ نبيل صادق الضبري وأخواننا جميعا. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها كلمات بنت صادق الضبري، أداء الشاعر طه الضبري. بسم الله بدع القصيد، مولى العرش رب العبيد، يا رب السماء يا مجيد، صف الضيق والحزن. اليوم بنت صادق تقول فيني حزني يشعل شعيل، خلى دمعتي كالسيول فالخدين وسط الوجن. بكتب قافيات الحزن من قلبي وبعلن علن بعد أمي طول الزمن من فرقتك للزمن. قلبي ضاق وسط البدن والدمعات وسط الوجن، ليت الموت لي والكفن جانب البدل وافتهن. قد موتك لها اليوم سنين والعينين بعدك شنين، يا قهري على شو الحنين يوم يا سراج العيون. لك يما وانا ابصرك وتشوفي دموع ابنتك وابنائك مع اسرتك، كيف الكل بعدك حزين. يا مشلوش داخل كفن نار الحزن فيني سكن، فيني حزن مال الثمن موتك هز كل الوطن. يا مشلوش داخل كفن نار الحزن فيني سكن، فيني حزن مال الثمن موتك هز كل الوطن. كنتي نور في بيتنا يا قهري ويا حزننا، موتك هز وجداننا يا قهري على الشولانين. يا أخي نجميك في حزن أمي فارقت للوطن، ما عاد باقي في ذا الحزن عارف إن حزنك سكن. يا أخي نجمي فاقد لكم وأنا صدقي مشتاق لكم، عودوا يا أخوتي كلكم وأنا منتظر لك سنين. وأنت يا محمد أخي يا روحي ويا بهجتي، أنتم رسلي يا أخوتي بعد أمي ونبع الحنان. والشهم الوفي الأصيل حبك حل يا أخي نبيل، أنت الأخ مالك مثيل، أنتم عوني لي حاضرين، أنتم رسلي والسند يا أخواني طول الأبد، وأنتم قوتي والمدد جنبي كلكم واقفين. هو صادق لي عند الرزاح ومحمد دوال الجراح، ونبيل صدق قلب الفساح بعد أمي قدم زائلين. هو أنهار عود بسيرك أختك فرحت تحضنك، لو تعلم وكم أحنجك وانصديق يا غاليين. بناشد محمد أخي عود بسيرك جانبي، وابسر يوم عريسك سالي وتكون بالفرح سالين. أختك منتظر لك سنين وتخيل أشوفك بعيد في كل ساعة وحين، عاود بالسفر يا الظنين. واشكر صدقنا خالتي واصل دايما جانبي، رب الكون عوض أبي حبك حل وسط البدن. وانت الخالة الوافية، انت أمنا الثانية،
ربي ادالك العافية واحنا لك الضايعين. انت الخالة الوافية، انت امنا الثانية، ربي ادالك العافية واحنا لك اكيد ضايعين. واخوالي وهم رزحنا وقت جدهم جنبنا، ونعم صدق يا اخوالنا واصل دايما حاضرين. وانت يا خواليتنا انت صدق مثل امنا، قصر حبك عندنا اغلى الناس بعض الظنين. واشكر من وقف جنبنا انت يا خواليتنا، كنت واقفة جنبنا في وقت الفرح والحزن. قبل اختم انا القافية ادعي ربنا العافية لك يا جدتي الغالية، تغمر صحتك والبدن. واختمها بذكر الكلام سيد الانبياء يا قرى، يشفع لي بيوم الزحام المختار طه الامين.